تبعوا هذا الفيديو راه غادي ندوي لكم على حساب الناس اللي بغا يسافروا هذا الصيف للمغرب ان شاء الله. راه كاينين دي بروموسيون في لي باطو انتريسون. ايضا غندوي لكم على حساب الناس اللي عندهم اوراقهم خصهم يصبوا اوراقهم قبل ما يمشيو. وايضا غادي ندوي لكم على حساب الطيران, وغادي نكمل وندوي لكم على حساب السيد اللي حرق راسو قدام القنصليه ديال المغرب في اسبانيا. يلا جينيريك. مشاهدينا السلام عليكم ورحمه الله, نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير كما العاده. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم في احسن الصحه ان شاء الله. نتمنى تشوفوا تبارك الله واحد الشمشه كتضرب من يعني من برا, راه اليوم الدعوه مشمشه عندنا هنا في السات. المهم باغي ندوي لكم في هذا الفيديو على حسب الناس اللي ناويين يمشيو للمغرب هذا الصيف, وراه قلتها لكم وعاود قلتها لكم وغادي نعاود نقررها بان استغلوا دابا الفرصه باش تاخذوا البي ديالكم. راه كاينين دي بروموسيون, وراه بقيت اليوم كنشوف هنا عندي في ليزورديناتور كنشوف الاثمنه وكنشوف على حسب لي سيت. والصراحه لهذا بغيت ندير لكم هذا الفيديو, ما باغيش يعني في هذا الفيديو ندير الاشهار لشي شركه معينه. كاين شي شركات والله ما عندي كاع معاهم, غير باغي يعني في هذا الفيديو تستافدوا نتوما. فوالا هادشي اللي كيهمني, تستافدوا نتوما و يعني تستغلوا هذه الفرصه اللي هي كاين شي اثمنه اللي هما مناسبه. المهم عندكم شركه باليريا, الناس اللي بغا يسافروا مع باليريا عندكم باليريا. راه دويت لكم على الخط الجديد اللي غادي يدير ما بين مونتريال لطنجة, راه واحد الخط جديد. والصراحه بقيت اليوم كنشوف الاثمنه عندي هنا في البيسي وكنشوف يعني على حسب الصيف. لقيت مثلا الناس اللي بغاو يمشيو مثلا هذا غير مثلا من 27 جويي والرجوع مثلا في 23 يعني 23 اوت باربعه الناس, لقيتها ب 300 كاع ما كاملش 315 اورو. يعني راه رخيصه صراحه, ما نكذبش عليكم رخيصه. كاينين ما كتفوتش 400 اورو, يعني راه الثمن راه ما تلقاوش بهذا الثمن. ولقيت ايضا في باليريا الناس اللي بغا يسافروا من 7 الناظور باليريا راه كاينين اثمنه حتى دابا رخاص شويه ابوبخي واحد 1000 اورو الي روتور. يستغلوا الفرصه راه دابا, لان راكم عارفين راه غادي يزيد الوقت وغادي هادشي غادي يرجع. دونك هادشي اللي باغي نقول لكم. وايضا راه شفت بان البرنامج المغربي راه ذو اليوم على حسب اليوم ولا البارح ذو على حسب هادشي ديال الاثمنه. سالوا على يعني واحد السؤال اللي كان مطروح على حسب لان هو الحل الوحيد, لان ما يقدروش هما يعني يجيو, راكم عارفين كتكون لا كونكورونس ما عندهمش واحد البوفوار باش يجي يقول الشركه يعني تنقص ولا. المهم هما قال لك بان الحل الوحيد هي الحكومه تكري واحد الباطو كما دارت واحد العام في كورونا, راكم عقلتوا. قال لك بان الحل الوحيد هما يعني الحكومه تكري واحد الباطو وباش دير الاثمنه لها. كنتمناو هذا الشيء يعني يديروه, راكم عارفين هذا هو الحل, ولكن ما نظنش. هذا هو يعني الراي ديالي, ولهذا ما غاديش نبقى في هذا يعني في هذا السوجي نطول فيه, لان سمعنا بعد هذه الهضره العام اللي فات ومالوغوزمون ما يا با يعني ما كاينش شي نتيجه. دونك هادشي اللي باغي نقول لكم. وايضا الله يجازيكم بخير, بغيت نقول لكم الناس اللي بغاو يمشيو هذا العام خصكم من دابا تشوفوا اوراقكم. اللي عنده الباسبور ديالو قريب يعني يتسالى, او لي كارت سيجور او لي كارت ديدونتيتي راه من دابا. راكم عارفين لي رانديفو في لا بريفيكتور راه يعني كيطولوا شويه, ودونك من دابا شوفوا اوراقكم ومن دابا هزوا لي رانديفو ديالكم باش تعاودوا اما الباسبورات في القنصلية او في لي ميري او في لي بريفيكتور على حسب فين ساكنين وعلى حسب الباسبور اللي عندكم. يعني من دابا من الاحسن خصكم من دابا. وايضا بغيت نقول لكم الله يجزيكم بخير الناس اللي عندهم اولادهم, راكم عارفين عندهم اولادهم وما عندهمش جنسيه, كاين شي وحدين يعني ما عندهم لاكارت سيجور. هذا على حسب هاد الاولاد كاين واحد لاكارت اللي سميتها لاكارت ريبوبليكان, راكم عارفين باش تدخل ولادكم وجبهم خصكم ديك لاكارت ريبوبليكان. المهم بدلوا ليها السميه, سميتها دابا لاكارت لا دي سي او ام. ضروري خصكم ديروها ولادكم, وراه كتاخذ الوقت, يعني من الاحسن دفعوها من دابا, كتاخذ تقريبا 3 شهور باش تاخذ باش تخرج لكم. و نيزيتي با يعني الا شفتوا بان هادشي كامل تعطل بقاو تصيفطوا لهم لي ميل على حسب لا بريفيكتور فين ساكنين, ديروا لو ميل وكتبوا لهم بان راه سي اورجون راه خصكم تمشيو هادي وهادي, لان راه كيتعطلوا بزاف فوالا. و ايضا في هذا الفيديو باغي ندوي لكم على حسب الطيران, على حسب الطيارات خصكم تعرفوا بان غاينير
راه درت واحد الخط جديد ما بين بيربينيون، الناس اللي ساكنين في بيربينيون في جنوب ديال فرنسا، راه غادي يكون واحد جديد، واحد الخط جديد من بيربينيون لمراكش والاكادير، وهذا الشيء غادي يديروه ان شاء الله هذا الصيف. يعني راه شي حاجه اللي مزيانه مع غيانير من بيربينيون، غادي يديروا الخط الجديد من مراكش للاكادير. وايضا راه واحد الخبر اللي هو حتى هو مفرح، الناس ديال النواحي دي بني ملال والمطار ديال بني ملال، راه البارح تجمعوا في الولايه يعني اقليميه ديال بني ملال، وكيدويو على حسب واحد الخط انترناسيونال اللي المطار ديال بني ملال مع غيانير، وهذه حتى هي حاجه مزيانه. وكنتمنوا ان شاء الله حتى هاد يعني الناس اللي مكلفين في لا ريجون ديال الرشيديه، راكم عارفين عندنا حتى تما المطار، جربوا واحد المره العربيه كنت كدير واحد كدير مونبيلي الرشيديه افيك اون اسكال فيس، دابا ما بقاتش. كنتمنوا حتى هما يعني هاد الناس يفكروا يعني في الجاليه المغربيه اللي هي مقيمه تما هنا في الخارج، واللي اصلها من النواحي ديال الرشيديه وكاع دوك النواحي كاملين، باش حتى تما يديروا واحد يعني واحد لا ديستيناسيون يعني ديال لي زافيون اللي ممكن يمشيو لمونبلي، لان كاينه الجاليه المغربيه بزاف كثير هنا في النواحي ديال مونبلي والنواحي اللي ساكنه في الرشيديه والنواحي ديالها. كون كان يعني واحد لي فول ديريكت من هاد البلايص للرشيديه غادي تسهل الامور. نتمنوا ان شاء الله يفكروا في هذا الشيء. وربما سمعتوا شنو وقع الثلاث اللي فات ماردي دارني في اسبانيا، بالضبط في مدريد امام القنصليه ديال المغرب في مدريد، واحد السيد 40 سنه خرج من القنصليه وحرق راسو. الناس اللي شاهدين تما قالوا لك بان كان يعني ما نعرفوش وقع شي خلاف تما في القنصليه. المهم هذا السيد حرق راسو، و 40% ديال الجسم ديالو تحرق. الناس قالوا لك بان اللي كاين شاهدين وعيطوا لي بومبي ديال ديك المنطقه باش يجيو، لان قالوا لك بان الناس اللي شافوه بان حرق وجهه وشعره، يعني 40% ديال الجسم ديالو تحرق. السبب بالضبط صراحه ما نكذبش عليكم، واش كما قلت لكم وقع شي مشكل مع القنصليه وبغى يدوز شي ميساج ولا شي حاجه، الله اعلم. وبغيت نبروفيتي في هذا الفيديو يعني على حسب القنصليات المغربيه اللي في هنا يعني في فرنسا او في غير فرنسا، داروا هذا لو سيت جديد راكم عارفين باش تاخذ الرانديفو، و يعني باش يسهلوا لعباد الله يجيو للقنصليه باش يصاوبوا اوراقهم وباش يسهلوا الامور حتى ليهم. انما الصراحه ما نكذبش عليكم، بزاف ديال التيمونياج كنسمعوهم وكنجاوب بان الناس كيعانيو شويه من هذا لو سيت. فعلا القنصليات كيديروا المجهود ديالهم باش يستقبلوا الناس وباش يصاوبوا الناس ورقهم، انما الصراحه خصني نقولها هذا لو سيت صعيب شويه، والناس كيلقاو المعاناه باش ياخذوا لي رانديفو صعيب شويه. كان راسي جربت باش ناخذ لي رانديفو صعيب شويه، وكاين شي الناس اللي ما عارفينش، كاين شي الناس اللي ما قاريينش، و يعني كيطلبوا لك بزاف د الحوايج، ومالوزمون كاين شي الناس اللي غادي يستغلوا هاد الفرصه باش يديروا به واحد البيزنس. راكم عارفين كاين السمساره اللي كيستغلوا الحوايج بحال هادو باش فوالا باش يدخلوا فيها الفلوس، يعني رغم مساكين اللي ما عارفينش كيفاش. المهم جون في فودرون بارتير ان شاء الله سيتي او ماروك، ساشي كو جي ريغاردي اوجوردي سور سيرتان سيت اي جي فيو كي يافي دي بروموسيون انتريسانت، كوم بار اكزومبل لي جون كي فودرون فواياجي افيك باليريا la compagnie espagnole, et je vous ai parlé dans une vidéo comme quoi elle a lancé une nouvelle ligne qui ferait Motril Tangemed, et aujourd'hui j'ai vu comme quoi il y avait une offre intéressante pour les gens qui veulent partir. C'est un exemple, je vais vous prendre par exemple le 27 juillet, l'aller le retour le 23 août, c'est un exemple, pour 4 personnes de Motril à Tangemed. Le prix c'est à peu près 313 euros, donc ça vaut vraiment le coup, alors que d'habitude ça vaut beaucoup plus cher. Et aussi il y a des promotions par rapport aux gens qui veulent partir notamment avec Baleria à partir de 7 pour Nador. Il y a aussi des prix, donc profitez-en maintenant parce que plus tard ça va coûter plus cher.
Aussi, je voulais vous dire dans cette vidéo, vous préparez un papier administratif, ceux qui ont passeport périmé ou qui doivent refaire leur carte séjour ou leur carte d'identité, ça dépend. Préparez-vous dès maintenant. Allez prendre les rendez-vous parce que les rendez-vous, vous savez qu'en préfecture ou même au consulat, ça prend un peu de temps. Donc prenez-vous-y dès maintenant, comme ça, vous serez prêt. Je voulais vous dire aussi, ceux qui ont les enfants, qui ont une carte séjour par rapport aux enfants qui sont étrangers, vous connaissez la carte républicaine qui s'appelle maintenant la DCEM. Cette carte-là, vous devez la faire à vos enfants et des fois, ça peut prendre beaucoup de temps. C'est la raison pour laquelle aussi, je vous demande de prendre rendez-vous dès maintenant. Et n'hésitez pas, si vous voyez que ça prend du temps après avoir déposé vos dossiers, de leur envoyer des mails pour les relancer et pour leur dire que vous avez besoin de vos documents. Voilà, je voulais notamment vous dire qu'il y a des nouveaux vols qui vont être effectués par la compagnie Ryanair à partir de cet été. Et ça sera de Perpignan et la destination de Marrakech et Agadir. C'est une très bonne chose pour les gens qui habitent vers la région de Perpignan et qui voudront partir au Maroc. La wilaya de Bni Mlal ont fait une réunion hier et ils sont en discussion aussi avec Ryanair pour faire des vols internationaux à partir de Bni Mlal. Très bonne nouvelle. Nous espérons aussi que les gens de la région de Rachidia, en sachant que la communauté marocaine qui vit dans la région de Rachidia sont nombreux, donc nous espérons qu'il y ait aussi des vols qui feront Rachidia, car il y a ou ses alentours, car il y a pas mal de personnes qui seront intéressées et par cette destination là. Donc je voulais rebondir aussi par rapport à ce qui est arrivé mardi dernier devant le consulat marocain à Madrid, en Espagne. Sachez qu'un homme s'est immolé devant le consulat marocain, un homme âgé de 40 ans. Apparemment, d'après quelques informations que j'ai, il y aurait peut-être un petit problème et voulait voilà, passer un message devant le consulat en s'immolant. Je sais que ce n'est pas la meilleure manière de faire et ce n'est pas la meilleure manière de faire. Donc, cet homme-là est brûlé à 40%. Voilà. Et c'est pour ça que je voulais rebondir sur cette affaire par rapport au rendez-vous des gens qui prennent rendez-vous. Vous savez, aujourd'hui, le consulat marocain a mis un système de rendez-vous pour faire ses papiers. Et beaucoup de gens trouvent des difficultés pour rencontrer des difficultés pour prendre des rendez-vous sur ce site. Et moi-même, j'ai fait l'expérience. C'est un peu difficile. Donc, nous espérons que les consulats marocains réfléchissent à ce point-là et proposent une autre alternative au niveau de ces rendez-vous, même si, voilà, je sais que c'est pour faciliter aux gens la tâche et pour pas qu'il y ait trop d'attente, et même pour eux, pour qu'ils puissent travailler dans de bonnes conditions. Savons que les consulats font beaucoup de choses pour les Marocains résidents étrangers, mais sur ce point-là, il faudrait revoir un peu parce que il y a aussi des gens qui peuvent profiter pour se faire de l'argent à travers ce problème-là des rendez-vous consulaires. J'espère que cette vidéo vous trouvera en excellente santé et j'espère, Inch'Allah, que vous serez bien. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.